السلام عليكم متابعين، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. اليوم جيناكم جمعة مباركة علينا وعليكم ان شاء الله، وهاي مشتريات رمضان، وينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية يا رب. وهاي مشترياتي رمضان، يعني مو كاملا رمضان كليته، لا يعني شي بسيط اخذت، فقلت هاي كمية والنوب اجيب ان شاء الله كمية ثانية حد ما اكمل رمضان ان شاء الله بالخير والسلام ان شاء الله. هاي طبختين بيض، حليب من هذا محمود، يعني نحتاج الحليب برمضان الحلويات. هاي ريوقات، جبت اجبان، هذا قيمر يحبوه، جبت كمية هواية من الريوقات، يعني السحور أكثر شي هم يحبون، يعني بالسحور هيك أشياء ما يحبون غير شي. بورك، كبة من هاي الدائرة، من هذا المقرمش هم جبت، همبرجر جبنة، فاللي يحبوه جبته أني لهم. وهاي شاي أحمد كلش زين طيب. وهاي همبرجر ساعي هم يحبوها كلش. ومن هاي الهمبرجر الكيس الأحمر هم طيب كلش طيبة. هاي potato finger، وهذا دجاج جبت مجفف يفيدني للتمن مثل البرياني. هاي كبة دائرية. وهذا لحم مثروم، جبت كيلو للكبة، مثلا كبة شاب، كبة حلب، كبة برغل. وهاي كبدة، هاي جبت همين، جبت تايت زاهي من هذا الحليب السائل.